كيكة غرقانة بالنستلة أو كيكة الكسلانين، أتحداكم أي أحد راح يسويها راح تنجح وياه وتطلع تخبل. نطق البيض بالخلاط وبس ينفش شوية نضيف له الزيت، وللسهولة والسرعة استعملت chocolate cake جاهز. راح استعمل الكيك الجاهز من نون ديلايت. نحط powder خليط الكيك ويا الحليب بالتدريج، أني أحط حليب بدل المي تطلع كومة أطيب، جربوها. بايركس ندهنه بالزيت، نخلط الكيك بالإيد، نديره ونطبطبه وندخله للفرن. وبين ما تستوي الكيكة نحضر ال chocolate sauce اللي راح نغرقها بيها، حليب وزيت وحليب مكثف محلى وبودرة الكاكاو من نون ديلايت وشوية قهوة. بس تفور نشيلها من على النار. نزرف الكيكة بعد ما تبرد شوية وندير عليها الصوص وهو حار، ندير 3/4 الكمية تقريبا. وذوبت chocolate chip ويا الكريمة ودرته فوق الكيكة. كتبت لكم كل المقادير تحت الفيديو. منو مثلي لازم يسوي هاي الحركة إذا أكو نستلة باقية؟ نقطع الكيكة وممكن تديرون عليها بعد من ال chocolate sauce.